جاي للبيت بال5 الصبح، وين كنت؟ كنت طالع ويا جماعتي. لا وسكران هم، رجعت للشروب؟ مو قلت تركته؟ بابا ترى صار انا عمري 20 سنة ومسؤول عن كل افعالي. لو لا لو كل ما اتاخر برا وقلت لي رجعت للشرب، لو لان هاي ما صرت مثلك. مثلي؟ لان ما اشرب مثلك، انت مو كنت تشرب؟ هسه مسود لي عيشتي، وين تطب وين تطلع؟ هسه مو زين متحملك، عبالك مثلك اني. شوف العالم وين وصلت، وانت مقعدنا بعمارة يومية تتكسر رجلي بالدرج حتى اوصل. بس احنا شقتنا ارضية. بس هم بعمارة. بابا ترى السكران حتى بيته ما عنده. لا شوفني، لو سكران ما قدرت اوصل لهنا. ترى ما يصير هاي كل يومية توقفنا برا بالباب على هالمنوال وقدام الجيران. طب نام يلا طب. ها ونسيت اقول لك شيء، ترى السكران ما يقدر يوقف على حيله هيك مثلي. هاك شوفني، فكافي عاد مللتني. والله انا اللي نسيت اقول لك شيء، انا جيرانكم ابو محمد مو ابوك. روح نام عمو روح.